دايما بنتكلم على كل جوانب الفيلم، سواء على المستوى التمثيلي او المستوى الاخراجي او المستوى الفني للفيلم، فلازم نتكلم عن الموسيقى التصويرية للفيلم. افضل 10 موسيقى تصويرية لافلام مصرية. وطبعا عشان شيء صعب جدا ان انت تحصر الموسيقى التصويرية الحلوة في 10 بس، ده شيء صعب. احنا هنعمل ايه عشان المشكلة دي؟ ان احنا هنعمل اجزاء للسلسلة دي. طبعا لو عجبتكم السلسلة دي هنعمل منها اجزاء، لان بصراحة شيء صعب جدا ان انت تظلم افلام تانية او موسيقى تصويرية تانية لافلام حلوة. فالقائمة دي البداية بتاعت افضل 10 افلام موسيقى تصويرية. طبعا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، لان ده بيساعد جدا في انتشار القناة والوصول لعدد اكبر ممكن. فطبعا ما تنسوش الحاجتين دول، ويلا بينا. طبعا هبتدي من رقم 10، والترتيب ده يعني مش بناء على اي حاجه، يعني الترتيب ده ترتيب عشوائي، مش بيدي قيمه الموسيقى دي سواء احلى من دي، يعني دي ترتيب عشوائي مني. فندخل في رقم 10، ورقم 10 هو الموسيقى التصويريه للموسيقار الرائع عمرو اسماعيل في فيلم واحد من الناس. واحد من اجمل الافلام بصراحه. الموسيقى التصويريه دي موسيقى حلوه جدا، بتشوف كل مشاهد الفيلم، كل المشاهد المطاردات بتاعت كريم عبد العزيز في الفيلم ده، والموسيقى بتاعت عمرو اسماعيل حاجه حلوه جدا، وموسيقى مميزه وبترن في ودنك كده، وهتقدر تطلع ان الفيلم ده واحد من الناس لما تسمع الموسيقى بتاعته. موسيقى حلوه جدا، اسمع كده. حاجة حلوة جدا، وعمرو اسماعيل عامل موسيقى حلوة في فيلم واحد من الناس. بصراحة الفيلم ده يستحق ان هو يكون معانا في القائمة دي. رقم 9 معانا والموسيقار مودي الامام العبقري. واحدة من اجمل الموسيقى اللي انت ممكن تسمعها، موسيقى فيلم الارهاب والكباب. واحدة من اجمل الموسيقى المميزة جدا، ومشهد بتاع عادل امام وهو بيدور على الاستاذ مدحت في المجمع، بتشوف موسيقى مودي الامام في المشهد ده، وفي الفيلم كله الموسيقى دي بترن وعامله اضافه قويه للفيلم. فيلم الارهاب والكباب واحد من اجمل الافلام، من تاليف وحيد حامد واخراج شريف عرفة، والعظمه مودي الامام في الموسيقى التصويريه للفيلم ده حاجه خيال. اسمع معايا. موسيقى رائعة جدا، ومشهد النهاية بتشوف كده الفيلم ده والموسيقى العظيمة من مودي الإمام حاجة حلوة جدا. بصراحة الموسيقى دي بالنسبة لي من أكتر الحاجات مميزة جدا في المستوى في الفيلم. يعني فيلم الإرهاب والكباب فيلم عظيم جدا، لكن موسيقى مودي الإمام مدية إضافة رهيبة للفيلم. موسيقى حلوة جدا ومدية انطباع حلو للفيلم، تعرف تتفرج على الفيلم كأني مش البطل عادل إمام، كأني البطل موسيقى مودي الإمام. حاجة خطيرة جدا. ونيجي لرقم 8 ومودي الامام ايضا. ما تستغربش، مودي الامام عامل موسيقى تصويريه لافلام مصريه رهيبه. مودي الامام واحد من اشطر الموسيقيين على المستوى الموسيقى التصويريه بتاعت الافلام. انت راجل من التسعينات وطالع هتلقى اي موسيقى مميزه مودي الامام. وموسيقى لا انا مش هقول لك، اسمع الموسيقى وقول لي الفيلم انت. طبعا عرفتوا موسيقى ايه؟ موسيقى واحدة من اجمل افلام احمد زكي،
الهروب. واحدة من أعظم الموسيقى اللي أنت ممكن تسمعها. الموسيقى دي مميزة جدا ونادرة جدا. الحاجات المستخدمة والآلات المستخدمة في الموسيقى دي رهيبة جدا. تخيل، شيل الموسيقى دي، اتفرج على الفيلم، في حاجة ناقصة، في حاجة ناقصة. الموسيقى كأنها البطل، تفوقت على البطل كمان. الموسيقى مودي الإمام هي بطل الفيلم. الموسيقى شغالة طول الفيلم، مميزة جدا، كأني بتحكي الأحداث وبتحكي القصة وبتحكي معاني الفيلم. الموسيقى أول مرة بتحسها بتتكلم، بتعبر. موسيقى مودي الإمام وفيلم الهروب واحدة من أكتر الموسيقى تصويرية مميزة جدا ونادرة. هتسمعها من هنا هتعرف الفيلم ده. الموسيقى اللي بتدخلك في جو كئيب كده وجو خنيق كده، الموسيقى دي بصراحة معبرة جدا عن أحداث الفيلم وعبقرية مودي الإمام في الموسيقى دي، بصراحة حاجة حلوة جدا. ورقم 7 معانا هي واحدة من أعظم الموسيقى التصويرية. هعيد لك تاني بقى، مش هسمعك هقول لك الفيلم ولا الموسيقى دي، لا، اسمع كده معايا وقول لي ده فيلم ايه. اسمع. طبعا العظمة بتاعت المايسترو هاني شنودة وموسيقى فيلم شمس الزنات، واحد من أعظم الأفلام السينما المصرية. أنا بالنسبة لي النسخة المصرية بتاعت الفيلم ده هي أعظم نسخة، بغض النظر عن النسخ التانية بقى. لا، أنا بالنسبة لي عظمة جدا فيلم شمس الزنات. والموسيقى اللي بالنسبة لي، لو هاني شنودة طبعا مع احترامي الكبير جدا، لو هيكرر حاجة عظيمة زي الموسيقى دي مش هيعرف. دي بتيجي مرة واحدة، تيجي مرة واحدة في العمر. موسيقى يا جدعان عبقرية خيالية. يعني عبد السلام عمل منها ميوزك كده وعمل ميكس منها الموسيقى دي، ولحد وقتنا هذا الموسيقى دي بنستخدمها في حاجات كتير. تخيل الموسيقى دي عايشة لحد الآن. موسيقى عظيمة جدا، والرنة بتاعتها والفيلم وأحداث الفيلم كأنه هو بيحكي القصة، كأنه هو البطل. موسيقى هاني شنودة في الفيلم ده عظيمة عظيمة، والفيلم عظيم. بالنسبة لي موسيقى شمس الزناتي واحدة من أجمل الموسيقات التصويرية للأفلام المصرية، عظيمة، بحبها جدا. الموسيقى بتاعت الفيلم ده مش متخيل الفيلم ده بدون موسيقى هاني شنودة، واحدة من روائع هاني شنودة واللي مش هتتكرر أبدا. مش هتتكرر حاجة بالتحفة الفنية دي. شيل الموسيقى، اتفرج على الفيلم، كأن الفيلم ده 70-80% موسيقى تصويرية هاني شنودة، 70-80% هاني شنودة. موسيقى رائعة جدا ومش هقدر أوفي لها حقها من الكلام. موسيقى رهيبة. ورقم 6 معانا موسيقى المايسترو الكبير عمر خيرت وعبقريته في فيلم السفارة في العمارة. اتفرج على الموسيقى كده. من اكتر الموسيقات المعبرة واللي بتعبر عن كل مشاهد الفيلم، القصة بكل حاجة، كأني بطل موجود بيتكلم. موسيقى عمر خيرت موسيقى عبقرية. فيلم السفارة في العمارة موسيقى حلوة جدا. عمر خيرت إبداع. فبالنسبة لي كان لازم يكون موجود معانا عمر خيرت في السلسلة دي، وهيكون معانا في أجزاء من السلسلة دي بعد كده، لأن عمر خيرت طبعا واحد من أعظم الموسيقيين اللي جو في تاريخ مصر عامة، وعامل افلام كتير موسيقى تصويريه جامده ورائعه. وعظمه عمر خيرت في الموسيقى دي، موسيقى معبره جدا في الفيلم واحداث الفيلم والمشاهد التراجيدي الموجوده في الفيلم.
حاجة حلوة جدا، تحفة. رقم 5 معانا هو العبقري، عبقري خالد حماد في موسيقى همام في امستردام وجو النوستالجيا بتاع التسعينات. خالد حماد واحد من اشطر الموسيقيين على المستوى الفني من بداية التسعينات للألفية. اي مزيكا او اي موسيقى تصويرية للفيلم عجبتك وعلقت معك هتلقى اسم خالد حماد. عبقري الراجل ده، عبقري بجد، واحد من عباقرة السينما المصرية، راجل رهيب. واسمع كده موسيقى همام في امستردام. حاجة عظيمة. سمعت بقى جو التسعينات والنوستالجيا. خالد حماد واحد من اشطر الناس اللي بتعمل موسيقى تصويرية في مصر من بداية ال2000 وانت طالع خالد حماد. دي حاجة لوحدي كده كأنه متربع على الساحة على مستوى الموسيقى التصويرية. والموسيقى بتاعت همام في امستردام، تخيل الموسيقى دي كده واجواء الفيلم اللي بتدخلك كده حاجة منعشة، حاجة لذيذة كده، يعني حاجة اسمع كده متسلطن كده. الفيلم حلو وجامد لكن الموسيقى حاجة حلوة ومدية حاجة نكهة للفيلم كده. زي كده حس لو محطتش ملح على الأكل هيبقى طعم الأكل عامل ازاي. الموسيقى التصويرية دي هي الملح. تخيل كده الموسيقى دي موسيقى عبقرية جدا من خالد حماد. رقم 4 معانا هي موسيقى عمرو أبو ذكري وموسيقى واحدة من أجمل أفلام عادل إمام، عريس من جهة أمنية. اسمع موسيقى، اسمع، مش عايز اتكلم كتير. الموسيقى اللي بتلقاها على التيك توك مغرقة الدنيا واللي بأي مشهد محزن بتشغلوها أو بتسمعها، موسيقى بتاعت عريس من جهة أمنية وعمرو أبو ذكري، والإبداع والعبقرية في الموسيقى والنوتة بتاعتها الهادية. الموسيقى رائعة جدا، بتشوفها في التيك توك على طول مشغلين على أي مشهد محزن أو أي مشهد حد بيعيط، مستخدمة والانتشار بتاعها. الموسيقى دي عبقرية. انا زودت الكلمه دي كتير وقلتها كتير بس بصراحه مش لاقي وصف على اي حاجه اتكلمها عن الموسيقى دي غير عبقريه. الناس دي جامدين جدا، وعمرو ابو ذكري بصراحه متفاجئ بيه. الموسيقى بتاعته الهاديه، واسمع كده مزيكا منعشه جدا. في اي مشهد محزن او اي حاجه بتلاقيها بتستخدم كتير على مستوى السوشيال ميديا، عايشه لحد الان. عمرو ابو ذكري برافو جدا، الموسيقى بتاعته حلوه جدا، والفيلم طبعا عظيم. لا حاجه عظمه. عمرو ابو ذكري ابداع في موسيقى عريس من جهه امنيه وحاجه منعشه. موسيقى بالنسبه لي هي عامل اساسي ورئيسي في اي نجاح فيلم، الملح بتاع الفيلم. طبعا حاجه عظيمه، وعريس من جهه امنيه فيلم عظيم، وعمرو ابو ذكري شاطر جدا، وموسيقى يا جدعان حاجه حلوه جدا وتحفه تحفه تحفه. ورقم 3 بقى انا مش هتكلم، اسمع موسيقى وقول لي الفيلم. طبعا اكيد عرفت الفيلم، مستحيل ما كنتش عرفت الفيلم. فيلم ابو علي وموسيقى عمرو اسماعيل. عمرو اسماعيل داخل معانا في القائمه دي بفيلمين، واحد من الناس لكريم عبد العزيز، وابو علي برضو لكريم عبد العزيز. موسيقى علي ابو علي واحده من اجمل موسيقى ومشهد المطاردات في الفيلم ده، والموسيقى ما بتشتغل حلوه منعشه. الموسيقى دي بصراحه يعني تشغل الفيلم
تشغل الموسيقى عفوا، تسمع تعرف ان ده الفيلم بتاعها. تخيل انت كده ممكن تعرف الفيلم من الموسيقى بتاعته، تحس الموسيقى بتاعته بترمز للفيلم والاحداث الفيلم، حس هو البطل. انا بالنسبه لي لو هتحط دور بطل مثلا كريم عبد العزيز بطل، لا الموسيقى التصويريه حاجه خيال. وفيلم ابو علي طبعا فيلم حلو جدا، والموسيقى بتاعت عمرو ابو ذكري عبقريه، الموسيقى حلوه جدا، فحاجه تحفه جدا. وكل مشاهد الفيلم في الموسيقى دي مستخدمه. عمرو ابو ذكري حد شاطر جدا يعني، وموسيقى حلوه جدا. وفيلم ابو علي طبعا حلو جدا، ويعني الموسيقى بصراحه عجباني جدا. وبحس كده لما عاوز اسمع الفيلم كده بستمتع بالموسيقى بتاعته. كل ما اسمع الفيلم بتاع ابو علي ده بستمتع بالموسيقى بتاعته. الموسيقى بتسمعها، لا انت شايف الموسيقى مميزه ان انت بتشوفها. في افلام بتتفرج على الفيلم ما تحسش بالموسيقى التصويريه بتاعت الفيلم، لكن الافلام دي بتحس بيها، طاغية على الفيلم، مدي انطباع حلو للفيلم. فابو علي والموسيقى بتاعت عمرو اسماعيل حاجه رائعه جدا. ورقم 2 معانا بقى هو ياسر عبد الرحمن. وما ادراك من ياسر عبد الرحمن، الموسيقى التصويريه فيلم ملاك اسكندريه. اسمع. انا مش عارف بصراحه الموسيقى دي وقت ما كنت بتفرج على الفيلم ملاك اسكندريه، ايه ده؟ ايه الاحاسيس اللي مضروبه في بعض دي بالموسيقى بتاعته؟ مشهد النهايه بتاع احمد عز لما قبضوا على غادة عادل وشايل ابنه، والموسيقى التصويريه بتاعت ياسر عبد الرحمن وهو بيمشي بابنه، ونازله الموسيقى بتاعت ياسر عبد الرحمن. ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ وايه الحلاوه دي؟ والجمال ده بصراحة منعشة. موسيقى جميلة، موسيقى مش عارف اوصف لها اي حاجة، وصفها مش عارف اوصف ليها اي حاجة. موسيقى رهيبة عبقرية. ياسر عبد الرحمن واحد من اعظم افضل الموسيقيين اللي جو في تاريخ مصر. احنا عندنا ناس عظماء كتير، هاني شنودة وعمر خيرت وياسر عبد الرحمن، ناس كتير بقى احنا عباقرة على مستوى مجال الموسيقى. ياسر عبد الرحمن ملاك اسكندريه واحده من روائع الزمن الجميل. لا زمن جميل ايه ده؟ هو الفيلم يعني بالنسبه لي الفيلم ده يعني هيعيش كتير. يعني موسيقى ياسر عبد الرحمن ايه العبقريه في الفيلم. ملاك اسكندريه اهو، وموسيقى ياسر عبد الرحمن اهو، هتشيل ده قيمه الفيلم هتقل. فانا بقول لك القيمه الرئيسيه لاي فيلم او عمل فني موسيقى بتاعته، هي تحسها اللي هي البطل، هي اللي بتتكلم. موسيقى تحت ياسر عبد الرحمن وملاك اسكندريه واحده من الموسيقى الخالده، واللي انت ممكن تسمعها كده، تشغلها على التليفون او تحطها رنه على التليفون بتاعك واسمع، تتمزج، ما تفرجش على الفيلم، لا تشغل المزيكا بتاعت الموسيقى. حاجه حلوه، حاجه رائعه جدا بصراحه، حلوه جدا الموسيقى التصويريه دي. وانت هتستمتع، انت ممكن تحطها رنه لتليفونك يعني، موسيقى حلوه جدا. ورقم 1 معانا هو خالد حماد ايضا برائعة فيلم ثقافي. اسمع بقى. ايه الحاجه المفرحه دي والفريحيه جدا؟ الموسيقى دي انا مش عارف، دي فلته كده، انا حاسسها الموسيقى دي فلته دي بالنسبه لي. ايه الحلاوه دي؟ خالد حماد الراجل ده جينيوس او شاطر جدا. اسمع كده موسيقى فريحيه وتشغل على اي حاجه، لا حاجه ميكس كده مش عارف اوصفه ايه. الفيلم فيلم ثقافي، فيلم عظيم. بس بص الموسيقى بتاعت الفيلم
حاجه حلوه. كل مشاهد الفيلم بتبص كده هما معاهم الفيديو والشريط اللي عادي يتفرجوا عليه ده، والموسيقى شغاله، هما بيحاولوا ان هما يلقوا مكان يتفرجوا فيه على الفيلم، والموسيقى بتاعت خالد حماد جوه الفيلم حاجه رائعه جدا. بصراحه كده مديها ميكس عظيم، يعني فيلم ثقافي. وخالد حماد الراجل ده قلت لك عظيم. اي فيلم في الالفيه خالد حماد، وهيكون معانا في الاجزاء القادمه. خالد حماد عبقري، والموسيقى بتاعته تحت فيلم ثقافي حاجه رائعه جدا. وبصراحه السلسله دي انا مستمتع ان انا عملتها، لان الموسيقى التصويريه دي مش واخده حقها، ولازم كنت ان انا اعمل حلقه مخصوصه عن جانب الموسيقى التصويريه للافلام، لانه هو عنصر رئيسي في الافلام. زي ما في اخراج وتمثيل وحاجات كتير، لكن الموسيقى التصويريه عامل مهم ورئيسي في نجاح اي فيلم. طبعا لو استمتعتوا معايا وانبسطتوا بالحلقه دي، ما تنسوش طبعا تشاركوني القائمه بتاعتكم لافضل 10 موسيقى تصويريه لافلام مصريه، وتكتبوا لي تحت في التعليقات. وطبعا ما تنسوش تدعموني بلايك وسبسكرايب لو عجبتكم الحلقه. ويلا سلام.